عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في قناتي ومع فيديو جديد ومفيد. لما نبدأ في الفيديو نتمنى أنكم تضغطوا على زر المشاركة وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد، وماذا بكم تبارطاجيو لي فيديو مع زملائكم ورفقائكم لتعم الفائدة للجميع. اذا الفيديو تاع اليوم شويه مغاير على الفيديوهات اللي قدمتها سابقا، لانه الفيديوهات السابقه خاصه اللي راهم متبعين القناه على بالهم باللي نحكي على ليكسبيريونس بيرسونيل تاعي في مجال البحث العلمي ولا في لا بريباراسيون دو تيز دو دكتوراه، كو سو سوا في لا ريداكسيون دو تيز، كيفاش لارتيكل تاعي بوبلييتو، كيفاش نظمت وقتي، كيفاش رتبت الكم الهائل من المعلومات. كلها فيديوهات تجدونها في القناه تاعي. اما الفيديو اليوم فالفائده راح نتقاسمها معكم، لاني انا شخصيا راني مانتيريسيه بزاف بهذا لو سوجي تاع بوست دكتوراه ولا لو بوست دكتوراه اللي راهم يديروه بعد ما تحصل على شهاده الدكتوراه، خاصه بعد ما بروبوزا عليا المشرف تاعي وقال لي هناك ما يسمى ببوست دكتوراه اللي يمكن طالب الدكتوراه انه يواصل من خلالها البحث العلمي بعد ما يتحصل على درجة دكتور في أي مجال من المجالات. وحقيقة يعني أنا ما كانش عندي فكرة كبيرة عليه، لذلك ارتأيت أني نبحث ونحاول نعرف أكثر حول هذا الموضوع، خاصة أيضا بعد ما شاهدت دي بوبليكاسيون وين ما على باليش في لاسويس، في أوروبا، في فرنسا، دي ريكروتمون بوست دكتوراه في دي لابو دو ريشيرش وبيان في دي زونيفرسيتي. انا ما نطولش عليكم ونبدا مباشره في الفيديو. كما قلت لكم الفيديو تاع اليوم راح نتكلموا فيه على لو بوست دكتوراه. هذا كما تكمله للبحث العلمي، بحيث انه الدكتور ما يعودش طالب الدكتوراه، راح يكمل البحث في جامعه اخرى غير الجامعه تاعو، ويمكن انه هذه البحث من مزاياها انه ديرلو ليكيفالونس مع لو ديبلوم تاعو اللي داه هيسي اون الجيري، يعني تعود يعني مكافئه للدبلوم اللي يديوهم ايور كو سوا فرنسا او الدول الاوروبيه او غيرها من الدول الاخرى. لهذا انا جبت لكم بعض المعلومات البسيطه راح نشوفوها مع بعضنا. اذا يمكن اي واحد منكم يتساءل كما كنت نتساءل انا، ما هي لو بوست دوك؟ لو بوست دوك هي عباره عن كونترا يديرها الباحث مع جامعه. هذه الجامعه لونسات انونس ولا قالت بلي انا عندي دي بوست دوك نفينونسيهم. الباحث هذا يدير كونترا معاه، وهذه الكونترا معلومه سي دي تكون كو سو سوا 3 موا 6 موا عام ولا عامين، يعني هذا تو ديبون تاع لو دومين ولا لو فينونسمون. سيتادير كاين دي دومين اللي يحبوا بزاف الوقت، يعني ما يكفيهمش مده قصيره، وايضا كاين لو فينونسمون اللي تمدو هاد الجامعه. اذا كان فينونسمون صغير تلقاها بلي بروبوزات لك باغ اكزومبل غير 3 موا، واذا كان فينونسمون كبير راح يمكن تمشي الامر الى عامين. ايضا هذا لو بوست دوك راح يكون كيما بريسك لا تيز دو دكتوراه اللي راك درتها، راح يكون عندك اونكادرون يدير لك لونكادرومون دورون تو لو بروسيسوس تاعك تاع لا ريشيرش، يعني هذا راح يرافقك ويورينتيك دي زورينتاسيون، مي ماهيش كيما لا تيز، سيتادير ما كاش سوتنونس دو دكتوراه، يعني الطالب ما يديرش سوتنونس، مي لي ريزولتا تاع لا ريشيرش تاعو في البوست دوك هذا يقدر يبوبلييهم في دي ريفيو كلاسي باغ اكزومبل كيما سكوبوس، او بيان يحطهم في دي كونفيرونس يعني اوسي كلاسي اللي عندهم معروفين كيما احنا مثلا اون اركتيكتور تاع فولوز في لي زامبيونس. علاه نديرو بوست دوك؟ انا ايضا سالت علاه انا ندير هذا البوست دوك واش هي الفائده عنده. هذا يخليك تبارتيسيبي بلانمون في لا في تاع لابوراتوار. باغ اكزومبل انا بيرسونيلمون في لابو دو ريشيرش تاعنا ما كنتش نروح. برومييرمون كانوا لي مويان اون بليس دو سا لا سيتوياسيون تاع لابو ما تسمحليش، ما فيهش الماتيريال اكسيتيرا. et deuxièmement la vie personnelle تاعي و كيما نقولوا لي بريوكوباسيون تاعي ما خلاونيش نكون كوتيديانمون في لابو دو ريشيرش. اذا هذه لي مالا فرصه انك تعاود تروح في تعاود تعيش لا في d'un chercheur à travers les publications des articles, la participation des séminaires, des conférences, etc. aussi البوست هذا راح يامليوري لك سي في بيان سور، ما راحش يكون كيما ان دكتور اللي قرا باغ اكزومبل دا غير شهاده ومن بعد تروح تقرا 6 موا 2 ans. بيان سور ماشي كيف راح تكون لا بريوريتي ومن بعد ليك في التوظيف، اون بليس راح تعطيك كيما نقولوا تفتح لك ابواب جديده في البحث العلمي وما تعودش
يكونش منحصر بزاف في نفس الدومين. يعني انا شخصيا شفتها ايضا بالنسبه لابيليتاسيون، يمكن تعطيك اشياء جديده. باسكو قريت ديجا باللي قادر يكون هذا البوست دوك ما يكونش في نفس لو تام دو ريشيرش تاعك اللي درتو في الدكتوراه. يعني تقدر دير تام جديد وتنطمي فيه وتباسي فيه اكثر من تام الاخر. ايضا ليكيفالونس تاع لو ديبلوم، يعني يكون لو ديبلوم تاعك كيما قلت لكم يعني مكافئ لي ديبلوم اللي يدوه ايور. هنا انا درت لكم نعاود نروح سوغ انترنت. كاين دي سيت كيما مثلا في فرنسا كاين هنا يديروا دي زوفر تاع بوست دكتوراه، يعني تقدروا تطلعوا عليهم. انا راح نحطهم في صندوق الوصف وانتم يمكن انه تطلع عليهم. ايضا هذا لانونس في لو سيت هذا. هنا البوست هادو دي سيت كامل انا راح نحطو لكم في اسمه في صندوق الوصف باش تطلعوا عليه. ايضا هنا انا جبت لكم هاد لانونس تاع يونيفرسيتي تاني حطت شنو هو لي مو كلي اللي يمكن من خلالهم تقدر تعرف اسكو انت تقدر تبارتيسيبي فيه ولا لا. لو بروفيل تاع لو كانديدا هذا كيفاش راح يكون، عطات نبره عفوا نبدا، عطات لو كونديسيون كيفاش تبارتيسيبي، وعطاتك تاني لي بابيي منهم لو سي في تاعك، منهم لاتر دو موتيفاسيون مثلا لي نون تاع لي زارتيكل اللي بوبلييتهم، عطاتكم بلي لو ديلي فوالا اخر اجل لوضع لي بعث لي دوسيي تاعكم وتقدروا تكونتاكتيهم. ايضا كاين معلومه شفت في دي سيت واحد اخرين حقيقه بحثت عليه ولم اجده، كان في لوزان على ما اظن، عطاو يعني مجموعه من لي بوست وين راهم مفتوحين، وايضا عطاو مجموعه من المعلومات بحيث تشوف شحال الطالب مثلا واللي راح يدرس عندهم شحال يدي القيمه، شحال يكون زعما الدراهم اللي راح يمدوهم له في شهر ولا. ايضا قادر هنا مثلا انا حوست لكم هنا سالاريي بوست دوك شحال يقدر يدي، هنا تاني كيف لقيتهم في لاسويس. يعني تقدروا هذا لو بوست دوك راح يكون كيما فاكاتير حنا هنا في الجزائر، مي هو يخدم في لابو دو ريشيرش ماشي في يونيفرسيتي، يعود ينتمي في لابو دو ريشيرش واحد اخر ودي ممبر واحد اخرين وبحث اخر ما الى غير ذلك. انا هنا نصل الى نهايه الفيديو، نتمنى اني اضفت لكم معلومه جديده. انا شخصيا كانت هذه المعلومه يعني نبحث عليها، ونتمنى انكم تستفادوا معايا، ولما لا نكملوا البحث ان امكن في جامعه اخرى او مخبر اخر. اذا عجبكم الفيديو ما عليكم غير تضغطوا على زر الاعجاب، وما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس وتبارطاجيو لي فيديو مع زملائكم لتعم الفائده. واذا حبيتوا تراسلوني عبر صفحتي على الفيسبوك انا نخليها لكم في صندوق الوصف، واذا ما لقيتوهاش في صندوق الوصف راح تلقاوها في الفيديوهات السابقه ان شاء الله. نشكركم على المتابعه والى اللقاء.